اجمع يا هذا، قم وهات لنا الوليمة. عدنان وليمة. بس انطيني مجال، انا بس خل اجمع قوتي. شنو؟ تبغى تقول صير ثقيل. شنو انتي؟ مديره، اميره، وزيره، يلا احكي حقيرة. حسيره لو جودليه. حامض حلو يوميا بعد أذان المغرب. رمضان يجمعنا.